فعلا لنواصل. لقينا ثابتة الحمضية، الثابتة الحمضية قلنا هي ديال لاسيد باز H3 بلس سور اكو. يعني الفيديو اللي قبل راه وصلنا حتى لهاد العلاقة. قلنا غادي نجبدو H3 بلس لأن هي اللي عندها علاقة بالبي اش. اش درنا؟ هذا في هذا مقسوم على هذا، هو فين درنا هذا في هذا مقسوم على هذا. إذا حتى لهنا كنعرفو بي اش شنو هو. بي اش سي كوا؟ سي موان لو. هادي خصنا نحفظوها ديال اش 3 او بلس. هادي بالتعريف، التعريف ما عندنا ما نديروها. داكوغ. الوغ هاد اش 3 بلس جو ميكسكوز خصنا هنا بي. متفقين معايا؟ اش 3 او بلس اللي بغينا هذا في هذا مقسوم على هذا. بي اكو. داكوغ. دونك عندنا هذا، نعلم ان ولا لدينا هذه العلاقة تعريف. إذن بي اش غادي نطبقو عليه، هي ناقص لوغ ديال هادشي كله ديال كا ا فوا ا. غادي نكتفي غير ب ا بلا ديك اكو. داكوغ. سور بي. متفقين؟ عندنا في الرياضيات هذه كلها، عندنا في الرياضيات الين ولا لوغ. حسن لوغ ديسيمال. لوغ ديال ا في بي على سي هي اش؟ هي لوغ ديال ا في بي بوحدها ناقص لوغ دو سي. لوغ ديال هذه ولكن إلا فتحنا هذه عاود في الجداء هي لوغ دو ا بلس لوغ دو بي هذه، وهنا ناقص لوغ دو سي. دونك غنطبقوها هنا. ها ا ها بي ها سي. دونك هي موان. نخلي هاد الموا ونفتح واحد. خلي الموا على برا. لوغ دو ا لوغ ديال كا بلس لوغ ديال ا موان لوغ دو بي. واش متفقين معايا؟ داكوغ. واش متفقين معايا ولا لا؟ هادي نديرها كبيرة باش تبان لي ديال هذا. هاهي لوغ دو ا بلس لوغ دو بي موان لوغ دو سي. لوغ دو كا ا بلس لوغ دو ا موان لوغ دو بي. واضح؟ غادي نحيد هاد القوس هذا سميتو. إلا حيدت هاد القوس اش غادي يعطيني؟ موان لوغ كا ا ياك موان لوغ بي. ولا غادي نقدر نخدمها هكذا، ومن الأحسن غادي ناخذوها بواحد الشكل معين. غادي نوصلوا لنفس النتيجة غير باش ما ندوروش. لاحظوا موان لوغ هذه غادي نخليها مع هذه بحال هذه ا وهذه بي. موان لوغ كا ا فوا ا سور بي. واش متفقين معايا؟ مازال ما درت والو دابا هنا. ديال هادو بيتو كا فوا هذا هي ا فوا بي، هي لوغ ديال هذه بلس لوغ ديال هذه توكوغ ياك. هي موان هو نخليو على برا لوغ ديال كا ا موان لوغ ا سور بي. واش متفقين معايا؟ انا بغيت نخليها هكا، يعني بحال الا خديت هاد القاعده، بحال الا خديت لوغ دو ا فوا بي توكوغ. شنو هي؟ هي لوغ دو ا موان لوغ دو بي. هي هادي ا فوا بي. ا فوا بي هي لوغ ديال هادي موان جو ميكسكوز بلوس هنا. كيسكو جي في بلوس هذيك سور لوغ دو ا سور بي هي اللي كتعطينا لوغ دو ا سور بي هي لوغ دو ا موان لوغ دو بي. ا سور هنا ا فوا دونك بلوس. دونك هنا بلوس سي سا. الوغ جو كونتينيو. بي اش ايكال بي اش توجور ايكال موان لوغ دو كا ا موان لوغ ديال اش ا
sur B. متفقين؟ Alors, moins log de KA, il y a PKA. Tout court, هذه définition. Moins log de KA, il y a PKA. moins هذه إلا بغينا نديرو لها الموان هنا نخليوها بهذا الشكل، بغينا نطلع لنا هذا الفوق وهبطنا هذا لتحت، غادي تعطينا، غادي نديروها بعدا بهذا الشكل A sur B ou bien PKA égale moins égale PH égale PKA. إلا بغينا البلوس غادي نقلبو هادو نديرو بلوس لوغ ديال عوض B sur A. واش متفقين معايا؟ كيف ليكريتور كاع بجوج هادوك بحال بحال. Alors هنا qu'est-ce que je vais garder celle-là. Donc pH égale. Voilà une autre forme. D'accord? Voilà. Alors on continue. Un autre point. هنا غير كنبرهن هاد لي ديمونستراسيون que je fais هنا هاد لي ديمونستراسيون نتوما vous n'êtes pas obligé toujours de les faire. L'essentiel de savoir les relations. ولكن ça n'empêche pas de savoir d'où ils viennent, c'est-à-dire on peut les démontrer nous seuls, les démontrer ou bien les retrouver si on veut. Alors donc هنا اللي نقولوا عليه هاد العلاقه بين pH ou la base et l'acide conjugué, la base conjuguée de la base et l'acide et la base. Bien. Donc هنا نقطة أخرى, le point qu'on va entamer ici, c'est quoi? Il s'agit bien ثابتات التوازن, يعني la constante d'équilibre, ثابتات التوازن المقرونة ولا الخاصة بمقرونة ولا نديرو الخاصة بالتفاعل أحسن بتفاعل المزدوجتين Alors, غادي ناخذ دو كوبل اسيدو بازيك, دو كوبل. داكور, غادي ناخذ دو كوبل. عندنا هنا فاش درسنا هاد الكا ا ولا بي خدينا غير لاسيد, ان اسيد, ان كوبل درناه في الماء, ان اسيد درناه في الماء وعطانا لا رياكسيون. لاحظوا خدينا واحد لاسيد اش ا ودرناه في الماء ويعطينا اش, عطانا بي بلس اش 3 او بلس. تحديد التوازن. دونك لاسيد درناه في الماء. دابا غادي ناخذوا مزدوجتين اسيدو بازيك, دو كوبل, يعني غادي ناخذ واحد لو كوبل اسيد 1 ولا باز كونجوغي ديالو, يعني القاعده المرافقه ديالو هي بي, وواحد لاسيد لاسيد عاوتاني الاخر A2 avec sa base conjuguée B2. On va voir la réaction entre ces deux couples, يعني التفاعل بين هاد الجوج. إلا سوبوزينا أن هاد لاسيد اللي بلي فور كو سولوي لا, يعني أقوى, هاد لاسيد كبر من هذا, يعني هذا غادي يلعب الدور ديال لاسيد وهنا غادي تقلب كيفاش في لا روكسيدو ريدكسيون. دونك أنا هادي إلا كان قوي غادي ناخذ أ هنا, ولكن ما غنديرهاش مع A2, غنديرها مع لا باز ديال الآخر. غادي يعطيني فعلا هذا لاسيد, ها هي لا باز ديالو بي 1, وهاد لا باز ها لاسيد كونجوغي ديالها. فوالا هنا كنزيدوهم اكو سي فو فولي, اكو يعني فيها الماء, داكور, ممياه وهنا ممياه سي فولي, داكور, سيدير اتاشي ا دي موليكول دو, ممياه يعني لاصق مع دي موليكول ديال الماء, لان هذا داخل واحد المحلول ماء. واضح؟ دونك قلنا التفاعل فاش كنوضعوا هاد المتفاعلات اش كيوقع
تفاعل ولا تحول ولا يعني لهاد الجهه كيبدا يظهر هاد بي ان وهاد ا 2 ولكن شي شويه عاود كيبقى يرجع لهاد الجهه ثاني كيليبر ترموديناميك حتى لواحد الوقت صافي داكشي اللي كينتج هو اللي كيمشي وتيتقاد وكيحدد ليكيليبر. داكوغ دونك في ليكيليبر في التوازن عندما يحدث التوازن غادي نحددوا واحد ثابتات التوازن اللي هي النواتج بي واحد A2 على بي A1 و بي 2 على متفاعلات النواتج ومتفاعلات كا اللي كتعرفوها العاديه. هاد كا وحتى هاديك كا اللي شفنا ديك كا او اللي شفنا كا ا ديال لاسيديتي وكا او اللي شفنا كاع هاد لي كا تيتغيروا فقط حسب درجه الحراره. الله يجازيكم بخير، يعني الحراره هي اللي كتاثر عليهم. داكوغ ثابته هي ثابته ولكن الا تغيرت درجه الحراره غادي تغير. متفقين؟ الوغ هاد القضيه هادي غادي نجبدو واحد جوج حوايج من الا درنا كل اسيد بوحدو. هذا مثلا هاد الزوج هذا الا خدمناه بهذا الشكل وهذا الا خدمناه بهذا الشكل ونشوفوا ديك كا ا ديالو حتى هذا عنده واحد كا الا شفناها كا ا ديالو وهذه كا ا ديال كل واحد عنده كا ا ديالو. بحال هذه راه عندها كا ا 1 ثابته اش لا كونستونت داسيديتي وهذه عندها حتى هي واحد لا كونستونت A2 كونستونت داسيديتي خاصه بها. الوغ هاد لي كا هاد كا 1 كا A2 خصنا نجبدوهم ونشوفوهم شنو هي العلاقه اللي عندهم مع هنا. واضح؟ دونك انا جو بي فاسي سوسي je vais calculer à part KA1 et KA2 وغادي نشوف واش غادي تعطيني مع هاد كا ونشوف العلاقه بين هادي وهادي وهادي. هادشي اللي بغيت نقول. يلا اتاشي فو سانتور. الوغ غادي ناخذ هاد لابار هاد الكوبل A1 ياك غادي نزيد عليه الماء ياك H2O اش كيعطيني؟ غادي تقولوا لي P1 بلس H3 او بلس. شنو هي كا A1 ديالو؟ لي برودوي ياك B1 H3 او بلس سور هذا قلنا بالوفره كتبقى A1. ناخذ A2 بلس H2O اش غادي يعطينا؟ هنا هاك غادي يعطينا B2 plus H3 O plus. Tapez Ka2, la constante d'acidité, ثابتة الحمضية واش ولا هي شنو هي B2 H3 O plus sur quoi? sur A2. متفقين معايا؟ شوفوا حنا إلا بغينا نوصلوا لهاد الكتابة هادي لاحظ هاد الكتابه نزيدو نحلقوا عليها شي شويه نفرقوا غير هاد لي زانديس. هذا خصو يمشي مع هذا. ها هو B1 مع A1 متفقين فوا A2 مع B2 صافي. هذه غير كتابه فقط غير فرقتو غير بحال هادي لا قطعتها من هنا. هاد A1 B1 فين كاينه؟ ها هي. يلا هذا اللي خص هذا اللي جبتو لهنا اش غادي يعطيني؟ غادي نستنتجها من هنا. لاحظ هذا يعني ان B1 سور A1 اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا هاد A كا A1 على H3 او بلس. متفقين؟ هذه على هذه هذا حيدتو جبتو لهنا قسمتو هنا توكور. الاخرى وكذلك هذه عاود B2 A2 هذه اللي هنا هي كا هنا ماشي A1 سي صا A2 كا A2 سور H3 او بلس. متفقين معايا؟ دونك اي شوفوا اي كا كتساوي هذا B1 سور A1 ها هو B1 سور A1 هي A كا A1 ياك
sur H3 au plus. D'accord. وهنا لاحظوا المقلوب هذه راه مقلوبه. شوف غادي نقلبهم، الا قلبناهم غادي نقلبوا حتى هادو هنا، يعني غادي ندير فوا H3 au plus sur KA2. لاحظوا A2 B2 هنا اشنو عندي B2 A2، يعني سي لانفيرس، خصنا نقلبوهم. مقام يرجع بسط والبسط غادي يرجع مقام. لاحظوها الا قلبت هذه هنا غتولي A2 sur B2 هي هذه، ولكن هنا غتولي H3 sur KA2. غادي نختزل هذا مع هذا، اش غادي يبقى لنا KA1 sur KA2. انا عندي الغرض تقبطوا لي غير هذه اخر المطاف. في الاخر ديال الفيلم هاد كا هي كا اش A1 sur KA2. واش متفقين معايا؟ هادي اللي تشدوا لي انا هنا، هادشي اللي كنت كنبرهن عليه غير باش تعرفوها منين جات. دونك هاد كا ديال هذا مع هذا هي عندها علاقه بثابتات التوازن. هذه ثابتات التوازن، هذه هي ثابتات التوازن تساوي ثابتات الحمضيه ديال الحمض اللي غادي نلعب الطول ديال الحمض على ثابتات الحمضيه للمزدوجه الثانيه. جو بو باسي كلير. دونك نخليو هادي ونشوفو زيدو نطوروها. بون جيفاس تو سوسي جو كخوا اون ا بلو بوزوان. دونك ما بقالناش عندنا هادشي هنا، صايي سالينا منو ياك. هاد كا غادي نزيدو نطوروها شي شويه، غير الرياضيات هنا فقط. غادي نرجعو لبعض العلاقات ديال كا. الوغ هاد كا A1 كا A غادي نديرو غير كا بصفه عامه ونرجعو لها ونديرو ان ونديرو غير لي زانديس كا. بغيت نشوفها شكون هي بي كا. شنو هي بي كا؟ سي موان لوغ دو كا. دونك كنا برهنا على هاد القضيه PKA. Je vais voir, je vais revenir la première vidéo. Donc la première vidéo, alors où est-il PKA. Voilà. Bon, je peux la redémontrer. C'est PA, je crois, log de 4, log de la base sur... C'est ça? PKA. Où est-il? Voilà. pH égale... On a démontré ceci. pH, oui. On est arrivé à ceci, pH, PKA. Alors, PKA c'est quoi? PKA c'est quoi? PKA c'est moins log, tout simplement, de KA. Donc, KA c'est quoi? Il y a 10 puissance moins PKA. Ça fait meilleur. نعاودها. إلا عندي إكس كتساوي لوغ دو إيكغيك implique que Y égale à 10 puissance X. أنا عندي هنا موان، بحال درت هنا موان، دونك موان، دونك اللوغ ديال هادي إيكال دونك هاد كا إيكال هادي
10 أس ناقص بي كا. اسكو سي كلير؟ دونك دو سوسي إلا عرفنا هادي كا أ، ها هي عندي كا أ كا أ، عندي كا أ أن غتكون هي 10 بويسونس بي كا أن. كا أ دو بيان سور غتكون هي موان بي كا أ دو. غادي نجي نعوضهم هنا. إذن كا إيكال كا أ أن هي هادي 10 بويسونس موان بي كا أ أن sur 10 puissance moins P K A2. هنا غادي نستعمل شويه بالرياضيات. شوفوا في الرياضيات أ أس ناقص إن، واحد على أ أس ناقص إن هي شنو؟ هي أ أس إن. ياك غنطبقها هنا. ها هي 10 ناقص بي اش بي كا أ 1 فوا هذه غتطلع للفوق هي 10 أس بي كا أ 2. هاهي رجعت هنا موان طلعت البلوس، موان طلعت البلوس. عندنا عاود أ أس إن في بي أس إن إم شنو هي؟ هي أ أس إن زائد إم، متفقين؟ دونك غنطبقها هنا. هي 10 هذه هي إم وهذه هي إن. دونك اش غتعطيني؟ هي أ 10 هادي زائد هادي ولا هادي ناقص هادي. من الأحسن ندير أنا هادي أ2 ناقص بي كا أ1. دونك ها الصيغة عاوتاني اللي خصنا نعرفو. كتبنا الصيغ هنا ولكن هما راه فيت في كيدوزو، ماشي ضروري تحفظوهم، ماشي ضروري. إلا عرفنا هادي مثلا الأخرى